Pour le cas d'autres joueurs اللي كيما راك تقول. ماهمش يلعبوا كثير. ماهمش يلعبوا كثير، mais يلعبوا، mais يلعبوا، خطرات يلعبوا، خطرات يربوزي، وخطرات يلعبوا. مليحة l'équipe nationale ولا لا؟ لا. لا، مليحة كي يلعبوا، يربوزي ويلعب، c'est-à-dire il est tout le temps en compétition، ماشي كيما واحد ماهوش يلعب كاع، فهمتي؟ Tout le temps en compétition. يعني في كلتا الحالتين. Mais ال problème ماهوش تاع يلعب régulièrement championnat في اوروبا ومن بعد يجي الليلة ça se passe في ال mental. Est-ce que كي يروح يلعب في l'Égypte Coupe d'Afrique ما يبداش يقول هنا شفت l'humidité، سخانه، لا يفشل روحه هو automatiquement؟ خلاص، il faut تلعب في l'équipe nationale. Tu te donnes à fond. Tu dois te donner à fond ou pour ton nom, ton prestige. Les joueurs هذوما لازم يبرهنوا. انا نزيد نقول كلمة في هديه، parce que هديه la plus importante ليا انا برك. انت posé لنا la question الاخرى. معليش. على l'axe central، لا لا مليح، لا لا مليح. واش قلت وشنو؟ تكلمتوا على طهارت اللي تبريسه. كما قال حسين ما يوليش 100%. انا نقول دوكا ال problème تاع l'axe central plus ou moins شوية مريقلي، لان كاين بالعمري اللي دار الماتش اللي فات، داروا مليح. عندنا مشكل، عندنا بزاف les arrières latéraux gauches، كي يزيد يولي غلام. نعم، يعني كاين بن سبعيني. بن سبعيني، عبد اللاوي، ما تنساش. سبعيني يقدر يلعب في l'axe تاعي. يعطيك الصحة، بن سبعيني. عبد اللاوي يقدر يلعب في. ايه، هادو ما هادو كاع ينجموا يلعبوا même في l'axe، donc ال problème ماهوش كبير. ماهوش كبير seulement. Mais il faut trouver L'axe, c'est important. La paire complémentaire. Il y a un travail tactique à faire là. لا لا، اني جايك la paire complémentaire. غدوه ما كاش طهارت هذا، يلعب بالعمري بن سبعيني par exemple، يعني نقول هكذا، c'est à l'entraîneur de leur montrer ce genre de choses، ولازم هو يصيب الحلول بين هاد l'axe central et les arrières latéraux et les milieux terrain، parce que c'est un tout. هاد les arrières centraux باش يصيبوا روحهم، il faut que les milieux terrain يديروهم à l'aise في la récupération، في ال placement، les arrières latéraux. هذه c'est سلسلة تمشي. تمشي. تمشي ensemble.